الا انت في اوروبا وكتصيفط فلوسك للبلاد بالطريقة التقليدية والعاديه، اذا راك في الخسران، وانا غادي نفهمك علاش. دروك الشركات اللي كيصيفطوا الاموال من اوروبا للبلاد كيربحوا على جوج مرات. الصرف ما بين الاورو والدرهم ما عندناش معاه مشكل، وعندك ال comisiones اللي كيختلفوا من شركة لاخرى. مثلا نتايا عندك 10 اورو سيدي، بغيت تصيفطها للوالده في هاد العواشر، غادي تجي تصيفطها خاصك تخلص 16 اورو، 6 اورو ديال ال comisión، زيد عليها ال retard، يعني خاسر في l'affaire. عندي لكم الحل، Sendwave، application اللي ما تربحش معاك ال comisiones وتصيفط بطريقة سريعة compte bancaire ديالك باغي تصيفط له في البلاد، او لا وكالات Cash Plus بحال هكا. الا استعملت ال code promo امين 48 صيفط 10 اورو يعطيوك 20، غادي تصيفط 30 يعطيوك 40، يعني عندك 10 اورو gratis. والطريقة باش تخدموا ب Sendwave جد سهلة، كتيليشارجيو l'application Play Store ولا App Store، كتدخلوا فيها المعلومات ديالكم، البطاقة ديالكم، داكشي امن 100%. اختاروا الطريقة اللي بغيتو تصيفطوا بها، واش بنكه او لا وكالة. دخلوا المعلومات ديال الناس اللي غادي يتوصلوا بالامانة في البلاد، código promocional اللي هو امين 48، وبالصحه 10 اورو، عواشر مبروكه.